السلام عليكم، اهلا وسهلا les clients تاع magasin لوك، امسية سعيدة لكم. تحية خالصة من محلات لوك مارافال كناصر للزبائن الكرام لكم معنا في البث المباشر، مشكورين على ذلك. تخفيضات نهاية السنه، زيد على ذلك طنبوله، عروض، مزايا وهدايا. زيد على ذلك درنا لكم bon d'achat تاع 3000 دينار max de partage. اللي بارطاجينا بزاف ان شاء الله هاد les lives، les clients تاعنا ان شاء الله عنده bon d'achat de 3000 دينار كما العاده. وعندنا les bons d'achat، 10 تاع les bons d'achat de 3000 دينار مهدات من طرف محلات لوك مارافال وكناصل. كل اخر اسبوع، كل سيمانه تجي magasin لوك تشري article واحد تربح معنا un bon d'achat. les clients تاعنا متتابعي الصفحة اللي راكم معنا في البث، محلات لوك مارافال كناصل، max de partage، bon d'achat de 3000 دينار. اللي بارطاجينا بزاف عندها bon d'achat تاع 3000 دينار. les clients تاعنا عندنا بيجاما دخلت، النوعيه، الكميه، زيد على ذلك الثمن درنا لكم فيها 30%. بارطاجونا l'information maximum. les clients تاعنا اللي راكم معنا في البث مباشر، اللي بارطاجي معنا le maximum عنده bon d'achat de 3000 دينار. زبائن الكرام متتابعي الصفحه، امسية سعيدة لكم. محلات لوك مارافال كناصل ترحب بالجميع، تحية خاصة لكم. من فضلكم زبائن الكرام بارطاجونا هذا البث المباشر الى اعلى مستوى. محلات لوك مارافال كناصل ترحب بكم. بيجاما دخلت وزادت دخلت وجدناها les vacances. بيجاما في المستوى، نوعية جد رفيعه، qualité top، درنا فيها تخفيض ناقص 30%. الناس استفادت وزادت استفادت، حنا زدنا الكمية وراهي عندنا disponible في محلات لوك تاع مارافال وكناصل. بيجاما في المستوى، نوعية جد رفيعه، ثمن ما شاء الله، بيجاما لوكس درنا لها prix ما شاء الله. عندنا هاد بيجاما، هاي la pyjama tigrée، بيجاما شابه، موديل شباب، qualité شابه ما شاء الله. بيجاما هايلة بها ب le pantalon تاعها. بيجاما كاين في tigré، كاين في léopard، فيها كاع les modèles. ماذا بكم les clients تاعنا راكم في البث ان شاء الله تزيدوا max de partage. بيجاما qualité top، qualité top top qualité. دوك نوريكم les modèles. كانت دير 199000، جبنا منها كمية ورديناها لكم 139، 139 الف. بيجاما راهي كاينه في مارافال وكناصل، بيجاما top top، حاجة fort qualité، نوعيه. كانت دير 199، توشاها تخفيض تاع 30%، remise 30%، بيجاما ولات دير 139000. نوريكم هاد le modèle. كاين هاد الموديل ثاني راه تحفه، راه très demandé، راه عندنا في magasin لوك. نوريكم كاع les modèles اللي راهم فيها. هذا دخلت فيها موديل من les modèles اللي راهم عندنا. شوف بيجاما كي دايره، velours de soie، qualité top، نوعية جد رفيعه، une très grande marque في البيجاما. كانت تدير عندنا 199، قعدوا معنا في البث المباشر، كانت دير 199، شدرنا لها رديناها لكم prix exceptionnel، رديناها لكم 139 les clients تاعنا، 139 les magasins لوك مارافال وكناصل. بيجاما تحفه، موديل شباب، حاجة qualité، modèle fleuri. شحال كانت تدير؟ كانت دير 199، نقصنا منها 30%، وراهي كاينه في les deux magasins مارافال وكناصل. كاين اللي بغي ال fleuri tigré هكا bariolé، وكاين هاد la couleur هادي اللي راهي très demandée تاني شابه، هادي تاني درنا فيها تخفيض. كانت تدير 199000. زبائن الكرام اللي راكم معنا في البث، كما قلنا لكم max de partage، اللي بارطاجي بزاف عندها bon d'achat de 3000 دينار. هاي لا كانت تدير موديل ما شاء الله شباب، حاجة qualité، حاجة واقفه، حاجة top، حاجة في المستوى، velours de soie. كانت تدير 199 الف، درنا لها 30%، collection جديده، 30% تخفيض، ولات 139000، وكاينه في les magasins لوك مارافال وكاناستيل. Les couleurs foncées كاين في ال bleu nuit، les tailles من S double XL، les tailles من S double XL، وكاينه la disponibilité كاينه في les deux magasins. مرحبا بالجميع les clients تاعنا متتابعي الصفحه، اهلا وسهلا ومرحبا. بيجاما 199 moins 30%، magasin لوك ردها لكم 139000، راهي كاينه في les magasins لوك مارافال وكاناستر. نزيدو لكم فيها le tigré، فيها ما شاء الله هوالا. غادي نسينو لكم كاع les modèles اللي راهم disponibles. tigré تاني ما شاء الله، léopard، كانت تدير prix 199000 moins 30%، magasin لوك خلاها ب prix تاع 139، 139 الف. بيجاما 139000 في ال tigré، تحفة تحفه، بيجاما qualité، نوعية جد رفيعه، راهي disponible في les magasins تاعنا مارافال وكاناسل. 199، 30%، رديناها لكم 139. وراهي كاينه في كلا المحلين. les couleurs قلنا لكم ال grenat، ال bordeaux، ال bleu nuit. راه كاين ال pantoufle كذلك راهي 85 000. كاين هذه البوردو ثاني، la couleur très demandée ما شاء الله. كانت تدير prix 199، درنا فيها 30%، رديناها لكم 130 000، 130 000. هذا تخفيض من التخفيضات اللي راهي كاينه في كاع les magasins لوك مارافال وكناصير. التخفيض راه moins 30%، اللي دير 139، و qualité ما شاء الله ونوعية جد رفيعه. partage، اللي partager بزاف راه عنده un bon d'achat de 3000 دينار. اهلا وسهلا. التوصيل، normalement التوصيل راه عندنا 58 ولايه، 58 ولاية رانا نديرو فيها la livraison، 58 ولايه. la couleur تاني شابه، velours de soie، qualité شابه. شحال كان يدير le prix؟ كان دير 199، رديناها لكم prix exceptionnel 139. توشاها تخفيض. le noir، le bleu nuit، كاع les couleurs راهم كاينين، كاع les couleurs راهم disponibles. اللي يبغي les tons clairs هما لا les tons clairs. كاين هادي تاني، le motif تاني شباب. كانت تدير prix 199، درنا لها 30%، ولات عندنا prix 139. بيجاما تحفه، نوعية جد رفيعه، راهي كاينه في les magasins لوك تاع مارافال وكاناستر. هاي لا في اللبسه، la coupe، la découpe. زيد على ذلك les clients راكم معنا في البث، راهي la quantité كاينه و disponible. وزيد على ذلك يا الزبائن الكرام، راهي كاينه منها في مارافال وكاناستر. les couleurs كاينين. le tigré 199 ولات 139، تخفيض جد مغري في محلات لوك. زبائن الكرام، ما تراطوناش هذا البث المباشر وبارطاجاوه الى اوسع نطاق باش بروفيتو من هذا التخفيض اللي داره magasin لوك. ان شاء الله من بعد نديروا معكم بث مباشر باذن الله، لكلي نزيدوا نديروا معكم بث مباشر ان شاء الله في جميع الاجنحة تاع محلات لوك والعروض اللي رانا دايرينهم في les magasins لوك. زبائن الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع، امسية سعيدة للجميع. ونزيدوا ان شاء الله باذن الله les clients تاعنا اللي رانا نزيدوا نتواصلوا معكم ان شاء الله باذن الله في جميع محلات لوك. والتخفيض هذا رانا دايرينه ساري المفعول. و les vacances ان شاء الله، بمناسبة حلول السنة الجديدة ونهاية السنه، شدنا لكم تخفيض في جميع اجنحة محلات لوك. ياك التخفيض غادي من 20 حتى ال 50%، من 20. هذه بيجاما تاع 199 تشاهد تخفيض، ولا تدير لنا 139، يعني 199 ولات 139 mille. les clients تاعنا، ما طراطوش هاد le produit تاع البيجاما، وراه كاين les modèles. ان شاء الله غادي نزيدو نتواصلوا معكم، نورو لكم كل جديد اللي راه في محلات لوك، ومرحبا بالجميع.